سلام، مرحبا بكم في قناتي، قناة cuisine أم هيثم للوصفات السهلة. مسكوتشو في ال moule الأسطوري بمقادير مضبوطة بالمغرف فقط، يخرج هشيش خفيف وإسفنجي بزاف بزاف. تقدروا تجربوه هنا لوليداتكم باش يشربوا به القهوة. نروح لأول حاجة، نحتاجو حبة تاع بيض، 3 مغارف تاع سكر، رشة تاع ملح، و3 مغارف تاع زيت. نزيدو عليهم 4 مغارف تاع حليب، ونزيدو عليهم عطر ال vanille ولا الليمون اللي يكون عندكم، ونخلطو بال bras mixeur، تبغوا بال fouet، المهم حتى يذوب السكر مليح. نزيدو عليه 5 مغارف تاع فرينه. انا هنا راني درت 4 مغارف وزدت عليهم paquet تاع خميره الحلويات، ومن بعد كملت هذيك المغرف اللي كانت باقية. خلطت هنا الخليط تاعي مليح مليح. بعد ما صبت الخليط تاعي مليح ومتجانس، زدت عليه مغرف تاع خل. هنايا الخل هو محسن اللي يزيدكم الخفية في المسكوتشو تاعكم. هنا خلطته مليح وجبت ال moule الاسطوري. ال moule الاسطوري هنايا دهنته، درت له شوية تاع دهان فرينه باش ما يلصقليش. هنا بعد ما فرغت الخليط تاعي خبطته مليح باش نخرج لها الهواء وباش يجيني مسطح على جهة واحدة، ماشي جهة عالية وجهه طايحة. هنايا انا زينته في البديه، درت له vermicelle هذيك شوكولا، تبقى اختيارية وكل واحد وكي يبغي ديكوريه. انا زينته هاك في البديه ودخلته لل four. ها هي وين المسكوتشو تاعنا جا احمر، جا كامل على ضربه، ما جاش جهة طالعه وجهه مهوده، جا محمر كما راكم تشوفوا فيه. كانت هذه الوصفة تاع اليوم، نتمنى انكم تجربوها بهذه الطريقة ورايح يخرج لكم هشيش كما راكم تشوفوا فيه. نتلاقاو في وصفه سهلة وفي فيديو جديد. سلام.